السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة خلاصة الطب كونكلوجن. معكم دكتور حسين عبد العليم، أخصائي البطنة. النهاردة موضوع سريع بمناسبة البرد والناس اللي بتشتكي من التهاب الحلق. كنا اتكلمنا قبل كده في فيديو عن رفع المناعة، قلنا الباسل يصحى بدري، يكون حاطط إزازة مية جنب السرير بتاعه، يصحى من النوم وياخد يشرب ميه عشان زوره بيتعود على الجو ده وعرقان عشان ما يجيلوش برد. دي احد الاسباب. وان لو واحد جاله انفلونزا او زكام ينظف على يستنشق 3 مرات او اكتر على الحوض باستمرار، افضل من المناديل. ده بيساعد يطرد الفيروس بسرعه ويخف من البرد ويقلل اعراض البرد. وقلنا قبل كده نرفع المناعه بفيتامين د ومش عارف ايه والزنك وفيتامين سي. كل ده مش موضوعنا النهارده بس نتكلم حاجه سريعه لالتهاب الحلق. ايه اسرع حاجه التهاب الحلق؟ حاجة بسيطة وسريعة وحاجة موجودة في البيت ممكن نستخدمها ونقلل بيها التهاب الحلق. يلا بينا، بسم الله. أهلا بكم. إيه اللي موجود في البيت في المطبخ وممكن نستخدمه؟ معروف إن أغلب التهابات الحلق الأول أغلبها فيروسية، ممكن تكون بكتيرية وممكن تكون فيروسية، لكن في الغالبية بتبقى فيروسات. ممكن تبقى بكتيرية خلاص، وفي الحالة دي ممكن المضاد الحيوي ينفع فيها، لكن فيروسية المضادات الحيوية مش هتنفع فيها. ممكن ناخد حاجة ترفع المناعة، مية بليمون عشان فيتامين سي، لكن احنا بنركز النهاردة على ورق الغار. طب يا دكتور، نعرف الفرق ازاي بين العدوى البكتيرية والفيروسية؟ يعني فيها كلام بس مش دقيق. يعني يقول لك الفيروسية يبقى فيها كحة، فيها سعال، فيها رشح الأنف وأذن، في تورم في الحلق، ده اللي هو الفيروسية. البكتيريا يبقى فيها غثيان وطراش وألم في الهضم وحرارة مرتفعة، الاثنين فيهم حرارة مرتفعة. كل ده كلام مش دقيق قوي. يفضل ان يكشف ويشوف. لكن النهارده ايه الاوراق الغار؟ ايه الخصائص بتاعتها؟ دي مضادة للفيروسات، مضادة للبكتيريا، وخصوصا البكتيريا العقدية اللي هي ستريبتوكوكاي اللي هي بتعمل التهابات او طب. في ابحاث كتير قالت ان اوراق الغار فعلا بتعمل، هي الاوراق اللي هي الغار اللي احنا بنحطه على الشوربه والاكل وكده. اوراق الغار موجوده في المطبخ اي حد. الخصائص بتاعتها لها مضاده للفيروسات، مضاده للبكتيريا، بتريح التهاب الحلق، بتخفف من الالم والتورم والالتهابات. طبعا بتعالج الكحه، خصوصا الكحه المزمنه في الليل، ومفيده جدا لعلاج كحه عند الاطفال، بتهدي الكحه يعني. طبعا بتحفز الجهاز المناعي وتقلل البلغم، المخاط اللي بيطلع وبتقلل الصداع، بتخفف الصداع وخصوصا الصداع بتاع الجيوب الانفيه بالتحديد. وبتساعد طبعا ان هي بتطرد الحشرات من البيت كمان. مفيده جدا في علاج الجروح ومضاده للسرطان ومشاكل الهضم، انتفاخ، عسر هضم، غازات، اوراق الغار. عشان كده بنحطها على الشوربه وعلى الاكل والطبيخ وكده. طبعا مضاده حاجه اسمها بنقول عليه مضاد للكولاين. يعني ايه؟ يعني ده الكولاين ده احد نواقل العصبيه، بتقلله، وده بيهدي الحاجات اللي الكولاين ده بيهيج المثانه والعرق والجفاف الفم، فهي بتقلل التهيج بتاع المثانه. دي فوائد، احنا بنتكلم فوائد، وبتقلل من الامساك والغثيان، وبالتالي مفيده في الامراض دي. بتقلل الامساك، بتقلل الغثيان، بتقلل التهاب المثانه او تهيج المثانه. طب نحضرها ازاي اوراق الغار يا دكتور؟ سهله جدا. بنجيب ورقتين كبار من الغار، يكونوا مستويين او مجففين، ونغليهم في كوبايتين ميه، او نحط عليهم كوبايتين ميه ونغليهم زي الطبيخ كده، ونسيبهم مده يعني 5 دقائق 4 دقائق كده يغلوا. وبعدين نسيبهم في الماء المغلي ده مثلا لما يقرب من يعني قول 5 دقائق كمان، نسيبهم 5 دقائق كده ونغطيهم، لانه بيخرج الزيوت العطريه في المركبات دي، والزيوت العطريه اللي في ورق الغار. ممكن نضيف لها قرفه، ممكن نضيف لها اي، يعني لو ما عندناش سكر ممكن نضيف عسل او نضيف ستيفيا بتاعت اللي بتحسن الطعم. ونشربها طبعا مرتين في اليوم يعني، او مش يعني ممكن نستنشقه بس نشمه، وناخده طبعا نشربه باي كميه، يعني مره مرتين، لانه ما فيهوش كافيين، وبيقلل طبعا التهابات الحلق وبيخفف الالم. يبقى اذا اوراق الغار بنغليها مده
أو نحطها في ميه مغليه وننقعها 3 دقائق او 4 دقائق، قول 5 دقائق، نسيبها 5 دقائق لحد ما يطلع ممكن نضيف قرفه، ممكن نضيف ستيفيا، ممكن نضيف عسل لو ما عندناش سكر. دي بتقلل التهاب الحلق وتقلل التهاب اللوز والكحه والبرد والانفلونزا والزكام والسعال. خلاص. اوراق الغار استخدمها مرة أو مرتين في اليوم مفيش مشكلة، ونضيف لها قرفة. دي بتمنع التهابات الحلق ومضاد للفيروسات ومضاد للبكتيريا ومضاد للسرطان ومضاد للالتهاب أوراق الغار. عشان كده احنا بنحطها على الطبيخ. لكن المرة دي إن هي تخفف التهابات الحلق وبتقلل الكحة عند الأطفال، بس بكميات يعني بسيطة كده مثلا. ولو إن هو بيقول لك أي كمية مش مشكلة في الكبار، الأطفال ممكن مرة أو مرتين في اليوم، وممكن نستنشق البخار بتاعها كمان. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.